مساء الخير حباب ديولي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم دينا الدراري لمدينة الرباط، ديناه لحديقة الحيوانات. حنا دابا في الطريق ومرحبا بكم معنا تلتيمات الفيديو، ونتمنىكم ان شاء الله استمتعوا معنا. راه حطيت لكم غير التصاور، ما درتش الفيديوهات، حطيت لكم على التصاور، تصاورات زوينين وما درتش الفيديوهات على دوك، وغادي درت لكم مع شي لقيتات تاع التصاور ب شي فوطوات في ديك سميتو ديال لقيتات اللي وسط الحديقة. ومرحبا بكم، هانتوما غتشوفوا معنا كيفاش حنا دركا في اتجاه الطريق ديال مدينة الرباط. ايوا عجبوني دوك التصاورات داكشي شاركتهم معكم، ومرحبا بكم. هذه الدخلة ديال الباب ديالها هي المقازة فوق السيد صابط عندي. هانتو الحيوانات، هانتوما واحد هادو. oui normal ما خصهمش يديروا هاد السيد بحال هكا فراسك. اقصير. كون عندنا الطور الوحشي، هذا الفيل اللي كذا، غير تصاورات، خدينا غير تصاورات. النظر زوين، استمتعنا مع الدراري تا هما الوليدات، استمتعنا معاهم في هاد الحديقة. انا درت عا التصاور، ما درتش هذاك، ما بقاش ليا الوقت باش ندير فيديوهات. ومرحبا بكم معايا في هاد التصاورات، شاركتهم معكم، شاركت معكم هاد الخرجة. مرحبا بكم معايا في هاد الخرجة، حطيت لكم هاد التصاورات زوينين. البلاصة اللي عجبتني صورتها فيها، راها زوينة بزاف. هادي خرجتنا نهار السبت. مرحبا بكم. هذا حيوان شوف داير بحال الشطيطيبه، هذا الخفاش هو في معلق، شوف النعاس ديالو كي داير. هذا القرد، ديك غريله اللي كتكون داك القرد، شوفي جالس هاد الكحيل هذا. هذا داك الحمار الوحشي، حمار ديال الغابة اللي كيكون في الغابة، داك الوحشي اللي كيكون مزوق. كاينين انواع تاع الحيوانات هنا. هذا داك الحيوان اللي داير بحال شكل الشطابه ولا بحال الزعافه. غير التصاور، انا خديت غير التصاور، ما درتش، ما هذه سماعة حسان.